لك هاي انت تشخور. ارجع نام. هالست لا كبير ولا تشتغل عماله، 24 ساعة نايم. تنزع قمصله. نام هنا. انا اروح انام يم ابوي احسن لي. بدت علي ولك؟ قم! ما الغالي رحت لانوار يشخر، اجيت لابوي هم يشخر، وين اروح؟ ما تقول لي اروح انام يم امي. هلا حياتي هندر شلونك؟ اقول لك هاي التقسيط مالت الثلاجة، بس الله عليك مو اذا بين شيرجان انا جايبت لك فلوس لان انا بقيت منه. يلا حبيبي رايحة. رحت لانوار يشخر، اجيت للمنغولي يشخر، اجيت ستي لقيت السولفين وين سيد هندر؟ سيد هندر داخلين ببختين، وين نروح؟ مويه باردة. ابويا وين رقم على العذاب؟ جاوب بسرعة بردان. الو، السلام عليكم على عذاب. رحمن ربك تعال خذني الدار اليتام، بس خيك بدون تصوير، ترى انفضح. يعني ما تجي الا تصوير؟ يلا رحم الله والديك، راح انام بالمرافق. الناس بعد ما تسوي شي لله، كله تصوير. You know I'm mobbing with the D.R.E.